وين تروحي بنتي؟ راكي مع تورينو باليرمو، اطلعوا. طاكسي عمي محنية، كل يوم خرجة كل يوم حكاية، دير دارة تضحك شوية، في الكاميرا مخفية جبل وسحور، كاش ما يخصك عنده معرفة، سبع الوزيد بالشفا، قصرات وبزاف ظريفة، يدو منك خفيفة على المسبوق. عمي محني يا غوري 100% تخمم تزيري، ما تزعلش راك معانا، الكونت خلص علينا por favor. طاكسي عمي محنية يحبوا قاع الصوالية، شغالاتك قاع مقضية، صبيحة ولا عشية ما تزيدش الدور. كل بداية بفكرة تدينا الحكاية. يا ترى الحكاية تاع اليوم كيفاش راح تكون؟ قف. بسم الله. احترموا إشارات المرور وتبعونا في رمضان هذا، كل يوم حكاية مع طاكسي عمي محنية، حاجتك مقضية. باب الواد، طلعي الحاجة. علاش يديروا هكذا؟ يديروا هكذا، تسمى هذا، تسمى هذا باطل، هذا باطل. مالدك. هذا باطل. والدينا. هذا والديك. هذا باطل هذا. اي d'accord d'accord، اسمع، حطني هنا، حطني حطني. D'accord، تسيبيني juste قدام ال trésor، en bas du trésor s'il te plaît. ها voilà، بصح faut faire، ما تنرفينيش انا تانيت. هاك اسمع اخي. هاك الصرف، هاك الصرف. À quelle heure؟ الحاج. واش يا وليدي؟ ماشي sacoche تاع السيد هذيك؟ لا لا. شنو sacoche؟ ليه هبط دوكا؟ يا ولدي والله ما على بالي، هذا مصباح هو مهبول. حبس. هذا الشيخ. الحاج. هذا. حبس. نحبس له انا circulation والدنيا، انا وين نحبس له؟ وقيلا انا. دوزان و صح الحاج، انت شفتك كي شوف démarrer direct الحاج انت. وين على بالي انا وليدي؟ انا كان انا مخي مع الناس انايا، وين على بالي انا؟ الناس مهبله هذوما ما كاع. عندوش notre téléphone. ايش عارف انايا. حوس وشوف s'il a notre téléphone، ال numéro، بالك يمشوا كاع deux téléphones دوك الناس ما اسمع يا ولد، ها ما حط تمسوش. الحاج ها انت. ما تخافش يعني. عسي يا الحاج عسي. فيها دراهم. فيها الحاج. دراهم الحاجه، ما تخممش. ايه بالك يا واش انت الحاجة. راح تحصل انت؟ الحاج. إيه. téléphone téléphone. تليفون. تليفون. حاجة شوفي. هاني. ما عندهاش تليفون، cuir جديدة هذه. ما الحاج. عندوش كاع. ما كاش، ما عندوش كوارط، لا لا. ما الأورو ما خلاش الحاجة. حطوه في ال poste police. واش من الاورو هذا؟ لا لا، ماشي l'euro، numéro. خلى الدينار برك الحاج. أوه. خلى الدينار إيه. خلى الدينار. وش جديدة الحاج؟ واش اللي جديد؟ ولا خلاص. يا وليدي غلقتها، ما تهبلنيش. voilà، هاكا وليدي، هاك خويا. ولا غندي معاك. فيها حساب de façon. تدي معايا تحصلني ولا؟ علاش نحصلك؟ احسبي الحاجة، تشوفي دراهم الناس هذو. علاش نحصلك ربي الحاج؟ يهدي ان شاء الله، ربي ها عاوي يقجم معاك. بس نشوف هذه تاع ماشي الكارطه déjà، هذه إيه. بطاقة سليمة ملزي، il faut appeler هاد la femme و c'est tout. واقيلا واحد المليون، ها واش عنده الا ماشي قل 200 300 400 500. طلعت في الطاكسي لقات روحها تحسب. 8 9 10 مليون سوا سوا. نقسموهم الحاج. هاك هاك. واش نقصد؟ هاك خويا، حطهم حطهم commissariat وصلت المليون. إيه. قالوا نقصد، ما على بالي ولا غير مخي راه خلي يخدم. وليدي خليه. اسمع. حرام عليك. معليش الحاج. معليش، حرام انا عليك. جبت لك 100000 الحاج. علاه يا وليدي؟ لا لا الحاج. حرام عليك. اسمحي لي اسمحي لي الحاج. لا، فرغ حرام. كوارط الحاج واعطينا بلاك pochette. سيب كوارطو علاه؟ pochette ماركة هذه الحاج. يا خويا تحب اشوف؟ استنى استنى استنى، وكاين كوارط منا. اصبري. وعلاه؟ اصبري إيه، الحاج، اصبري الحاج. الحاجة رجعي رجعي. اصبري اصبري، شوفي الحاجة. نعم. ما فرغ له. تخلطولوش. فرغ الاخرى ودير كوارطه في sachet. وغدوه غير غدوه. لا لا، خلي انا نعطي له كوارطو هكذايا، خلي له هاك. كوارطو. هاك فرخها الحاج. معليش شوف الدراهم. فرخها. معليش الدراهم، بصح كوارط نرجعوه. فرخها تشوف الحاج واعطيني. ما نفرغش ما نفرغش ما اعطيني نفرغش. pochette الحاج. الحاج. دا دراهم طيب. ودا دراهم. انا ديت 300 هكذا. برك الحاج، 300. علاش دات؟ شوف شحال بقاو 700. علاش انا شحال جبت لنا كانوا؟ في الحاجة وانت دي 500. يخ عليك. واحد ماشي. عطينا 200,000 وديتها 500. الحاجة تدي 200. انا نصدقهم والله ما نديهم. يا ودي الحاجة. 300 ولا غير. يا ودي الحاجة راه محتاجين. والله العظيم. دبري بان راه راسك. 50,000 الحاجة، بان راه 50,000 روحي فرحي دراري. صح سمعي باه ما تهضري والو، ديتي 200,000 ما تقوليش ما ديتش. كل واحد يدي حقه. صدقيهم رميهم دبري راسك. لا غير شدد الحاجة. المهم الطاكسي هذا انسايه. اسمعي ما دا والو من الحاجة. ما ديت والو. علاش انا حوست؟ انت شوفي صدقيهم رميهم. لا غير أنا شدد ما هي يهمنيش الحاجة. أنا. والله العظيم غير دوك نصدقهم. معليش صدقيهم صح. يا خويا عنده سمانه 15 مليمات يا خويا. الله يرحمه. تقريبا حاجة تدي دراهم تصدقيهم. والله غير يا ودي خلينا. شوفي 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 صدقيهم الحاجة، صدقيهم ونويهم مع السيد هذا اللي يا ودي روح شريهم بانان والكبده تاع الدجاج. والله غير غاضني على بالي. او ما ولاش هو، ما ولاش ما تقلش على روحك الحاجة. دوك من نضرب كيلو بانان، شحال عندك ما كليتش بانان الحاجة؟ ما نحبوش. وين شفتيه وغالي الحاجة؟ لا لا والله ما نحبوش. ما جاش هو دبر راسو. لا لا باس هاو جا ها هاكو هيا ردلو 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 ردلو. قولوا عندكم هنايا. نسيت حاجة. والله حسبنا دراهمك. اسمع. مليون كاين. ايه مليون ايه. ما شوف كنا نقلبوا برك على كواغط. راه هنا كنت ولا تخرج فيهم. انا اللي خرجها الحاجة هام دراهم رانا تمتحتها. ما هنا دراهم. والله بالباقي. والله تمتحتها. هذا الولد هذا يحب يدير علينا درع وقال الحاجة دي بالسيف. لا غير خاطيني يا ميسيو، هاي الحاجة اللي دات. روح لا ديجاج في ثلاثة، روح لا ديجاج. انا خاطيني انا نتاعهم. هاي سقسي العجوز. عندك اخويا والله العظيم. واش قلت له الحاجة؟ حوسوا على الكوارط انا اللي حطهم الكوارط وحوست عليهم. خاطيني روح la police. تحتها هما اللي داتهم la police، العجوزة اللي داتهم. العجوزة اللي داتهم. هم لكم عند الحاجة. خلا داري يا وليدي لا ديت. هم عندها من تحت من انا نوريك واش عندي. هذا يا نوريك واش عندي انايا. انا عندي اكثر منك هاهم. شحال هذوك الحاجة؟ مازال 100,000 تحتها. هاي هاي تحتها هاي تحتها هاي هاي هاي. حاجة عيب عليك. هاك علاش روح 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 حرام عليكم. خليها هذا اللي مات غير حوسوا على كوارتك. هاي ها هي الحكاية. ودراهمية داتهم كانوا تحتها. ما داتش ما داتش ما داتش. ما عليها دراهمي. ما داتش. نوريك شحال عندي انايا. نقول لك ما داتش الحاجة. ما انت ما تقول الحاجة كبير الحاجة. الحاجة كبير انا خسارة عليك. لا لا الحاجة قالت لنا رجعوا له دراهمه. هذا هذا والله ما ديت لي الفراك الحاجة. الحاجة والله ما ديت لي الفراك. الله يبارك الله يبارك. اسمع قالت هي قالت لنا ولا تعطوهم لي غير نصدقهم على جلسه. حتى قالت لي ناكلوا بانان، قالت لي ناكلوا بانان وكبده تاع الدجاج. ما عندك. انت قلتيها. يا وليدي واخا نجيب. انت قلتيها. هذا ما تامنوش ما تامنوش. شوف غنجيب لك النسخة. لا لا خلاص. نديهم كاع معايا تشكي بيا، نديهم كاع معايا يضربوا السوبر. لا لا كاع يضربوا السوبر في الحراس. ديما راه صالح انا نقولها لك. اسمع اسمع. دوك تشوفي علاش. دوك تشوفي علاش. مرأة طيبة. انت مرأة طيبة. بارك الله فيك. صح عليك. شوفي علاش. هي راكي مرأة طيبة ومرأة فحلة. في رمضان ان شاء الله. لا لا ما نهضروش. انت مرأة طيبة والله غير مرأة طيبة. خاطر مرأة طيبة. درتو لنا. ايه كاميرا كاشي. والله غير مرأة فحلة. نعم يا إيمان، راكي شاركتي في كاميرا مخفية. أنت صح مرأة طيبة ونويتي تصدقي. الله يتقبل منا ومنك. مرأة طيبة. ما عرفتش نقول لك. الله يسلمك. انت طيبة انت. وانا واش قلت لك؟ انت قلتي لي رجع لهم البنان، قلت البنان ما ناكلوش ما نحبوش. والله غير قالت لي واش قالت لي؟ قالت لي خويا البارح مات ندي مال حرام. صدقهم كي ما تدوهمش نعطيهم لواحد اخرين. يا اخي انت كنت تعرفي ال caméra cachée على بالك. باش الانسان في رمضان. وانا غطني قلت له مسكين وليدو مريض. اسمع فيه. قولي طاكسي عمي محنيه حاجتك مقضية. عمي محنيه حاجتك مقضية. دوكا روحي تفضلي وما تخافيش راكي في باب الواد هاي منا. غير ما نزيد نعطي لك الدراهم تاع الاخر انا نعطي لها بصح. انا دوك خرجت 2 ملايين من الريدوات. لا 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 يعطيك الصحة يعطيك الصحة يا مدام يعطيك الصحة. هذا ماشي انت والله غير والو. هو قلت له انا ما نديرش، قلت له نصدقهم. قال لي تصدقيهم انت؟ قلت له ايه كاين خويا مات نصدقهم ما نديهمش لداري، ما يدخلوش لداري. يعطيك الصحة. ما يدخلوش. حاشاك. طاكسي عمي.